أنا القائد زيدان، بس أنت مين؟ ها؟ ولك اعترف كيف مسكوك أهل الضيعة؟ ها؟ لا تكون متفق معهم ما هيك؟ عم تتهمني بالخيانة؟ زيدان. لك أنت شو عم تحكي لك واطي؟ ما في خلص يا جماعة، ما بصير هيك. خلص سيدي اهدى. هدوا حالكم، خلص بقى هلا بيسمعوكم الشباب برا، ما بصير هيك. زيدان، زيدان. يلا يلا قوس، يلا ولك إذا رجال قوس، يلا قوس.